السلام عليكم خوت، مرحبا بكم في فيديو جديد على la chaîne ديالكم مصطفى PS اللي كتوصل لكم كل جديد يتعلق بالتعليم. كما توصلنا قبل قليل ببيان التنسيقية الوطنية لأساتذة التعليم الثانوي التأهيلي اللي صدرات واحد البيان كتبين فيه أيام إضراب بالنسبة الأسبوع المقبل أو برنامج إضراب خاص الأسبوع المقبل. كما كتشوفوا هنا في الصورة، صدر اليوم لليوم 17 نوفمبر بيان إضراب وطني أيام 21، 22، 23 نوفمبر اللي جاو بالثلاث أربعاء والخميس المقبل، مع تسجيل وقفات احتجاجية أمام الأكاديميات. يعني يكون إضراب والأساتذة غيمشيو يديروا وقفات أمام الأكاديميات الجهوية من أجل تحقيق المطالب، منها إلغاء النظام الأساسي كما كيصبح كيعرف الجميع سواء تلاميذ أو آباء. كما كتشوفوا هاد الإضراب راه طول بزاف، نتمناو من الله يدير شي تاويل ديال الخير لأن كاين واحد الهدر كبير ديال الزمن المدرسي. المهم الا بغيت توصلوا بكل جديد يتعلق بالتعليم ما عليكم الا تابونا في la chaîne وديروا j'aime وتبارطاجيو مع الناس باش تعم الفائده. نتلاقاو في فيديو قادم ان شاء الله في انتظار بيان الخاص جمعيات واولياء امور التلاميذ اللي هي غيكون عندها وقفات اسبوع مقبل لان هادشي ضر بالوليدات ديالها. نتلاقاو في فيديو قادم ان شاء الله، تشاو.